اسمي عامر علي طيب مستباني، من محافظة حجة، مديرية مستبى، العزلة السبية. جيت معي حالة وجيت إلى مستشفى الدكتور محمد عبد السلام الضمين، عندها سعال مزمن، وأخذوا العلاج، عطوا لها علاج، والحمد لله الحالة اليوم تمام واشتفن ولله الحمد. شفاء عاجل، شفاء ما في خلال يومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مستمعينا ومشاهدينا الأكارم. لقاؤنا اليوم يتجدد من هنا من مركز العشب الأخضر للدكتور والبروفيسور محمد عبد السلام الضمين. اليوم الأربعاء 5 من شهر سبتمبر للعام 2018 للميلاد، نلتقي بأحد الإخوة سبق وإن زار مركز العشب الأخضر برفقة أحد أقاربه الذي من الله عليه بالشفاء على يد الدكتور محمد عبد السلام الضمين. نرحب بضيفنا العزيز. الاسم؟ عامر علي طيب، من محافظة حجة، مديرية مستبى، العزلة السبية. طيب أخي العزيز، حدثنا عن بداية المرض. بداية المرض، أجل المرض يعني سعال، ورحنا كثير مستشفيات وعملنا العلاجات في كثير مستشفيات وما اشتهون. في كل مستشفى في كل مستشفيات يقولوا عنها؟ يقولوا لأنه سعال ونعطيه له علاج، يعني ما أدري بكم مبالغ وما ما اشتهون، مثل ما إيش نفع هذه بأي حاجة. المستشفيات؟ ممكن تعرض لي واحدة من المستشفيات؟ في مستشفى عبس ايش كان يقولوا عنها؟ يقولون عند التهابات مزمنة. المستشفى الثاني؟ نفس الحالة، جينا بكثير مستشفيات يقولون لنا التهاب مزمن ونعطي له علاجات ويبعد. رحنا وجربنا العلاجات ما نفعش، علاجات المستشفيات ما نفع. فين الالتهابات بالضبط؟ وين؟ يقول التهابات في الصدر. التهابات في الصدر. الله. كانوا يعطوها علاجات؟ علاجات مغذيات وإبر ما نفع بأي حاجة، مهدئات ما تنفعش. طيب ما طبيعة العلاجات التي تم أخذها من مركز الدكتور محمد عبد السلام الضمين؟ إيش كانت؟ كانت فعالة والحمد لله. إيش كانت؟ عبارة عن إيش؟ عبارة عن قرطوس، يعني قرطوس علاج يعني أعشاب أعشاب. ناخذه بالمويه. طيب ما هي الفترة التي بحثت فيها عن العلاج؟ كم كانت؟ بعد العلاج يعني ب3 يوم لقيتها خلاص ما عاد فيش الحالة كم تمام. سنة تعاني من هذا السعال؟ 6 سنوات. 6 سنوات؟ 6. مقابل 3 أيام من العلاج 3 أيام. فقط؟ 3 أيام ولله الحمد. اليوم والآن كيف أصبحت؟ الآن تمام، الحالة طبيعي، مع مشتفين يعني زي الأول. طيب أخي العزيز، ما هي رسالتك لكل مريض يعاني من نفس المرض؟ رسالتي لهم أن لا يخسروا ويزتوا أموالهم بالباطل في المستشفيات الخارجية. أنصحهم بفلوس قليلة لمستشفى محمد عبد السلام الضمين، يعني مبلغ قليل، شفاء عاجل سريع. طيب ورسالتك لها، وجه لها كلمة لوزارة الصحة. وزارة الصحة أشكرها على الدعم، وأشكر أن تدعم المستشفى والدكتور محمد عبد السلام الضمين دعم تام. طيب هل لك من رسالة تقدمها للدكتور محمد عبد السلام الضمين؟ رسالتي له مشكور ونتمنى له أن يوفقه الله في كثير من الحالات وأن يتم العمل حقه بنجاح. والشكر موصول منا ومنكم مستمعينا ومشاهدينا الأكارم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم. نشكرك أخي العزيز على سعة صبرك وإتاحة لنا هذه الفرصة لإجراء معك هذه المقابلة الإذاعية التلفزيونية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.